Chers élèves, bonjour. Pour ce cours est destiné aux élèves de premier baccalauréat, sciences maths, filière biof, option française. Il concerne le chapitre 1 de la science de la vie et de la Terre. Ce chapitre est appelé l'information génétique, sa notion, sa nature et le mécanisme de son expression. Cette séance est très importante car il permet la mise en évidence de la réplication de l'ADN par l'expérience de Taylor. يعني هاد الحصة مهمة بزاف لا رضي عليكم لأن فيها des informations très importantes sur la réplication de l'ADN كيف ما شفنا على التجارب ديال ميسيلسون إيستال. غنبدا نشرح لكم في الأول par هاد لي دوكيومون اللي عندنا و après je vais lire les données ديال هاد l'expérience. في الأول كيبان لكم هاد لا بلانت اللي كتبان لكم في لو دوكيومون 16.1 l'expérience de Taylor. عندي في الأول في هاد l'expérience كيبان لكم هاد لا بلانت غنسميوها لا بلانت دو لا جاسانت رومان، يعني أن هاد لا بلانت ديال لي جاسانت رومان أن يمكن يعيشوا في الماء ويمكن يعيشوا في التربة. هاد لي بلانت ديال لا جاسانت درناهم في واحد لو كريستاليزوار اللي هو هاد الإناء. درناهم في هاد لو كريستاليزوار. أشنو في هاد لو كريستاليزوار؟ فيه لو تيميدين راديو أكتيف. وانتوما عاقل الاسم ديال لو تيميدين ماشي هو التيمين. Thymine, une base azotée, mais le thymidine, c'est un nucléotide. Yani, le nucléotide, هو l'association ديال une acide phosphorique ou ديال واحد le désoxyribose et une base azotée اللي هاد المرة شناهي هي الثيمين. وباش نعقلو دائما c'est une association par des liaisons hydrogènes. يعني أن هاد لي نيكليوتيد اللي عندنا كلهم تيميدين راديو اكتيف. علاش راديو اكتيف؟ حيت انا في لي كومبوزي ديال لا باز ازوتي ديال التيمين هذاك الهيدروجين اللي داخل في التيمين درناه راديو اكتيف اي مشع انه كيصيفط اشعاعات. سي كلير؟ دونك هنا كيبان لكم هاد لا جاسانت فيها لي راسين، فيها لا تيج وفيها لي فوي. هاد لي بارتي اللي هما ايريان ما عندناش مهمين. شكون لا بارتي اللي مهمه؟ هاد لا بارتي سوتيران اللي هي لي راسين. هاد لي راسين درناهم في هاد لو تيميدين راديو اكتيف. دونك هاد لي سيلول ديال لا راسين اش غيبداو يديروا؟ لي ديفيزيون سيلولير ومن بعد الانترفاز وبالتالي غيعطوني لو سيكل سيلولير. حيت الانترفاز بلس لا ميتوز كيعطيني واحد لو سيكل سيلولير. إذا هاد لو سيكل سيلولار الأولاني اللي كان عندي يعني لانترفاز بلس ميتوز فاش غادي يدار هاد لو سيكل سيلولار دون ان ميليو راديو اكتيف اللي هو لو تيميدين راديو اكتيف. من بعد لي بلانت سون لافي puis placés dans un milieu non radioactif. يعني هاد الجذور غنهزوهم غنغسلوهم متفقين. و اشنو غادي نديرو؟ غنحطوهم في واحد الوسط كيفاش داير نون راديو اكتيف. يعني اشنو فيه لو تيميدين نو راديو اكتيف. يعني هما هاد لي بوين اللي كيبانو لكم هنا. اذا هاد المره هاد لي راسين هزيتهم من هنا وحطيتهم في هاد الكريستاليزوار الثاني اللي فيه تيميدين نو راديو اكتيف. من بعد هاد لي سيلول اللي عندي هنا ديال لي راسين غيكونوا في الانترفاز. من بعد غيبداو في لا ميتوز وكل سيلول غتعطيني دو سيلول وانا حصلت على لو دوزيام سيكل سيلولار. من بعد تاني هاد لي راسين غنهزهم وغنلافيهم وغادي نحطهم تاني في واحد لو تروازيام كريستاليزوار اللي هو هذا واللي فيه لو تيميدين نو راديو اكتيف. وتاني هاد لي سيلول كيفاش غيكونوا في الانترفاز وغيدخلوا في لا ميتوز. واشنو غيديروا في لا ميتوز؟ لا ديفيزيون سيلولار كل سيلول غتعطيني دو سيتادير تروازيام سيكل سيلولار. اذا لو 1 كيمثل le premier cycle cellulaire, le 2 qui est le deuxième cycle cellulaire et le 3 qui est le troisième cycle cellulaire. بحيث في الأول le 1 أشنو كان عندي le thymidine radioactif, le 2 non radioactif ou le 3 non radioactif. من بعد في كل اكسبيريونس من هاد الثلاثة درنا اوتو راديوغرافي. اشنو هي الاوتو راديوغرافي؟ يعني كنصورو المكونات ديال لو نوايو à l'intérieur de chaque cellule. ملي كنشوفو l'intérieur de chaque cellule كيس كون اوبزيرف كنشوفو لي كروموزوم. يعني هنا غنشوف لي كروموزوم عند هاد لي راسين يعني هاد لي سيلول ديال لي راسين.
ملي كنشوفوهم هما اللي غيعطيو لكم في لو 1 في هاد لي كليشي اللي كتشوفوهم. كليشي يعني الصفيحه اللي هي تعطيني جميع المكونات اللي ما كيبانو راديو اكتيف، يعني هاد الكليشي 1 وكليشي 2 وكليشي 3، وكل كليشي مثلتها لكم بالوان. وانا ما غاديش نعطيكم هاد لو دوكيومون علاش ان كله مهم غترسموه بيديكم، لان في الالوان وخاص واللي مهم غيعطيو لكم في الناسيونال. الا غيعطيو لكم في الناسيونال دائما غيقول لكم احترموا الالوان. هذاك الشيء غنقول لكم هذا الرسم غترسموه كامل وتحترموا الالوان اللي بينتم لكم، حتى الا انتبهتوا مع الالوان غتجبدوا ليكسبيريونس بيان بارفيت وكل شيء غترسموه مقاد ومزيان. ان اصعب تجربه غتشوفوها في هاد لوكور هي هادي. من بعد غتشوفوا معايا هنا هاد لي كروموزوم هنا كلهم فيهم دي بوين نوار، يعني ان هاد لي بوين نوار اش كنعنيو بهم؟ كنعنيو بهم بان فيهم لي تيميدين راديو اكتيف. سي كلير؟ هنا فاش كتشوفوا كل كروموزوم من هاد لي كروموزوم اللي كيبانوا عندكم كلهم فيهم هاد لي بوين، يعني ان دمج فيهم كوا دمج فيهم لو تيميدين راديو اكتيف. وملي كنعطيكم الشيما ديال لو ديسان كيبان لكم هنا ان هادو كاملين لي كروموزوم، كل كروموزوم فيه دو كروماتيد سور. هاد لي كروماتيد سور ديال كل كروموزوم كلهم كيخرجوا روج. هادشي في لو سيكل سيلولار 1. لو سيكل سيلولار 2 دوزيام سيكل سيلولار اش كيبان لكم؟ كيبان لكم كروموزوم فيه دو كروماتيد، مي كل كروموزوم اش كيبان لكم فيه كروماتيد راديو اكتيف و كروماتيد نون راديو اكتيف. وملي عيطتكم في لو ديسان واحد كيبان لكم بيض واحد كيبان لكم حمر، يعني ان لو كروموزوم كي غادي يكون هنا اش من اسم غنعطيه سابقا شفتو معايا نفس الطريقه غنسموه بلي كروموزوم هيبريد. علاش هيبريد؟ حيت واحد لو كروموزوم مكون مناش من كروماتيد راديو اكتيف و كروماتيد نون راديو اكتيف. غنعاودو نجيو لهنا في الكليشي 3 اش كيبان لكم؟ هاد الكروموزوم ما فيه حتى بوين نوار، وهاد الكروموزوم فيه النص اللي هو كي داير فيه دي طاش والاخرين ما فيهش لي طاش اللي هما لي بوين. وملي عيطتكم الرسم بينت لكم واحد لو كروموزوم كامل نون راديو اكتيف، وهاد لو كروموزوم الثاني فيه كروماتيد راديو اكتيف وكروماتيد الاخر نون راديو اكتيف. سي كلير؟ هادشي بور لوبسيرفاسيون. اذا المشكل اللي اقترحته له شنو هو؟ علاش في لو سيكل سيلولار ملي درت فلو وفي هاد الكريستاليزوار درت فيه جوست لو تيميدين راديو اكتيف كاع لي كروموزوم خرجوا ليا راديو اكتيف. وعلاش ملي هاد لي راسين اللي كانوا كلهم راديو اكتيف ولي كروموزوم ديالهم كلهم راديو اكتيف علاش خرجوا ليا هنا النص ديال لي كروموزوم راديو اكتيف والنص الاخر نون راديو اكتيف؟ وعلاش تاني ملي هزيت هاد لي راسين وعاود حطيتهم في واحد لو ميليو نون راديو اكتيف خرج ليا كروموزوم اللي هو كي داير راديو اكتيف والكروموزوم الاخر راديو اكتيف والاخر نص نون راديو اكتيف. علما ان هنا لو كروموزوم ديال لو 1 هو الكروموزوم مير، وفي لو 2 كل كروموزوم مير اش غيولي دو كروموزوم فيس، وهنا في لو سيكل 2 كل كروموزوم اش غيولي تاني كروموزوم مير اللي غيولي دو كروموزوم فيس. يعني هادشي خاصنا نفسروه. دابا نقرا معكم لي دوكيومون. La jacinthe romaine est une plante dont les cellules se divisent à intervalles réguliers. يعني علاش كان عندنا لو شوا ديال هاد لا بلانت ديال لا جاسانت رومين. هاد لا جاسانت رومين اش قال لكم عليها؟ هي واحد النبته التي خلاياها تنقسم في مجالات كيفاش دايرين منتظمه، يعني ان كل سيكل سيلولار المده ديالو كتساوي لو سيكل سيلولار اللي ماجي. De jeunes racines en croissance sont cultivées sur un milieu contenant de la thymidine radioactive. De jeunes racines يعني أن الجذور الفتية يعني اللي باقين صغيرين en croissance في طور النمو زرعت في وسط يحتوي على التيميدين المشع. شنو هو التيميدين المشع؟ هو نيكليوتيد مكون من أناسيد فوسفوريك مكون من ديزوكسيريبوز ومكون من باز أزوتي اللي هي التيمين. مي هاد التيمين اش قال لكم؟ ماركي يعني أن مشع باش بليدروجين اللي هو راديو أكتيف اللي في وسط منه. امتى هادشي درناه؟ بوندون لانترفاز يعني الفترة الأولى من لو سيكل سيلولار. بوندون لانترفاز اللي غيتبعها ميتوز. Les racines sont alors lavées. هادوك لي راسين اللي تزرعوا في واحد لو ميليو راديو اكتيف sont alors بعد ذلك تغسلوا وتوضعوا في واحد الوسط يحتوي على contenant de la thymidine non radioactive. تحطوا في واحد لو ميليو كي شفتوا في لو كريستاليزوار 2 انهم تحطوا في واحد لو ميليو كيفاش داير non radioactif. Et enfin traité à la colchicine
وفي كل اكسبيريونس باش ندير l'autoradiographie هذه اللي ما قلت لكمش قبيله باش نزيد لكم انا باش تعقلوها مزيان. enfin traité à la colchicine. علاش traité à la colchicine؟ ديجا عقلتو عليها في لي كاريوتيب، قلت لكم باش نصاوبوا خريطه اللي هي لو كاريوتيب ديال لا كارت كروموزوميك خاصني نزيد لا كولشيسين. انتم عقلتوا بان لا كولشيسين اش كتمنع لو باساج من لا ميتافاز لاش l'anaphase. Pourquoi? Car بيناتهم اش كيتكون لو فيزو اكروماتيك ولو فيزو ميتوتيك اللي هو المغزال اللوني باش لي كروموزوم ديال لا ميتافاز كينقسموا كل كروموزوم مير يعطيني دو كروموزوم فيس. يعني ان لا كولشيسين اش غدير كيبلوك لي ميتوز او ميتافاز، يعني ان غيبقى لا ديفيزيون سيلولار غاديه وهادوك لي ديفيزيون سيلولار مي غادي يبداو غاديين على بروفاز على ميتافاز، لو كروموزوم غيوصل للالترا كوندونساسيون وغادي يحبس، يعني ميمكنش يتحول لاش لانافاز. علاش؟ ان داك لو فيزو اكروماتيك اللي غيجر لو كروموزوم يقسموا على جوج باش يولي كل كروموزوم دو كروموزوم فيس ما غيبقاش، وبالتالي غيبقى عندي الكروموزوم باين وواضح. وهادشي امتى درنا هاد لي كولشيسين؟ ابري لو سيكل 1 لو 2 ou le 3 du cycle cellulaire. وعلاش كنديرو لافاج؟ باش منين بغي ندوز لو سيكل 2 كنلافي بالماء باش الكولشيسين كتحيد وكيعاودو تاني اون روبرون هذاك لو سيكل سيلولار من الديبار باش نكملو الانافاز ولا ميتافاز وكل كروموزوم مير يولي دو كروموزوم فيس. Dans chaque cas, on réalise une autoradiographie. إذا في كل حالة من هاد الحالات اللي هما بثلاثة قلت لكم اش غنديرو autoradiographie اللي هو التصوير الإشعاعي. أو التيميدين راديو أكتيف، بحيث التيميدين المشع يكون متوضع اي لوكاليزابل باغ دي بوان نوار، كيكون محطوط باش ومثبت على الصبغي باش كنعرفوه تحط اوكي على الصبغي بهادوك لي بوان نوار. هذه هي ليكسبيريونس شرحها لكم دابا عندكم اون بتيت ديفينيسيون. لوتوراديوغرافي اللي هي اون تكنيك دو لابوراتوار، واحد التقنيه كنديروها في المختبرات اللي كتسمح ليا بيرميتون دو لوكاليزي دي موليكول، اللي كتسمح ليا باش نميز تموضع جزيئات على تحضير مجهري sur une préparation microscopique. Que l'on dispose sur un film photographique argentique, اللي هما لي كليشيون bien sûr، بانهم تحطوا على واحد لو فيلم فوتوغرافيك كيكونوا بحال دوك لي فيلم اللي قلت لكم سابقا اللي كيكونوا بحال ديال المصوره القديمه، دوك لي فيلم كيكونوا قويين، لا ميم شوز اللي هما فوتوغرافيك ارجنتيك. celui-ci يعني هاد لو فيلم اي امبرسيوني يتاثر باش بلي غايونمون راديو اكتيف، بالاشعاعات اللي كيخرجوا من المواد المشعه. يعني ان كل فيلم اش غيبانو فيه اللي هما هاد لي كليشي، فين ما كتكون عندي لا راديو اكتيفيتي غتبان ليا، ما كانتش ما غاديش تبان. ابري ديفلوبمون دو فيلم اون اوبسيرف دي بوين نوار، وملي كنتسناو مع كل سيكل سيلولار هي لو ديفلوبمون دو فيلم كنلاحظوا لي بوين نوار سور لي كليشي اللي هما هاد لو 1 لو 2 لو 3 اللي هما هاد الصفائح هاد لي بلاك. في كنلاحظوا هاد لا راديو اكتيفيتي او زوندروا où se trouvent les molécules radioactives. على المواقع اللي تحطوا عليهم هاد لي molécules radioactives اللي هما ici اش كيمثلوا لي تيمين marqués sur les molécules d'ADN. La question اللي حطوا لكم صعيبه في الناسيونال وحطوا لكم بلو ديفيسيل اش غيقول لكم شيماتيزي، يعني انجز رسم تخطيطي ابري سيت اكسبيريونس انطلاقا من هاد التجربه. دونك ما عطاكمش اناليز، قال لكم هاد الاناليز غتحولوها نتوما لدي شيما. Cette expérience, la réplication de l'ADN, اش غتعطوني في هاد الشيما كيفاش غدار لا ريبليكاسيون دو l'ADN، يعني كل موليكول d'ADN اش غتولي عندي دو موليكول d'ADN lors de chacun des cycles cellulaires. Après, comme indication, vos schémas devront mettre en évidence les brins radioactifs par une couleur spécifique. Les radis يكشفوا ليا على les brins اللي داروا ليا مشعة باش بواحد الملون مختلف ومميز. لاحظتوا كانوا عندي 3 ميليو، لو ميليو 1 اللي هو radioactif, le milieu 2 اللي كان non radioactif et le milieu 3 اللي aussi non radioactif.
شنو هاد لي ميليو كيكون فيهم دونك لي جون راسين اللي فيهم دي سيلول، وهاد لي سيلول كيدوزو دو زيتاب. الاولى اللي هي شنو هي ليتاب الاولى كتكون ديال لو سيكل سيلولار الانترفاز، والثانيه كتكون اللي هي لا ميتوز اللي هي اون جينيرال اللي كنشوفو فيها لا بروفاز، لا ميتافاز، l'anaphase et la télophase. شنو اللي مهم عندي انا في هاد لو سيكل سيلولار؟ لا ميتافاز. علاش؟ حيت زدنا ماده الكولشيسين، ومني زدت ماده الكولشيسين دونك ما غاديش تكمل عندي ما يكملش عندي لي سكسيسيون ديال لي زيتاب دو ميتوز. سي كلا دونك ما يكونش عندي ميتافاز، انافاز، تيلوفاز، غيكون دو بروفاز ميتافاز، وغتحبس الميتافاز وغيبقى لو كروموزوم بيان كوندونسي حتى كنشد هادوك لي راسين ونعاود لافيهم في الماء، عاد كندوز l'anaphase ou télophase ou كندخل في لو سيكل سيلولار 2. ici الى لاحظتوا معايا في الاول الانترفاز كان عندي الانترفاز ديال من ديال لي راسين ديال لا جاسانت اللي كانوا نورمال، وبالتالي لي كروموزوم اللي كانوا في وسط لو نوايو كانوا لي كروموزوم نون راديو اكتيف وحطيناهم في واحد لو ميليو اللي هو راديو اكتيف. دونك ملي غادي نمثل هاد لو كروموزوم، لو كروموزوم اللي كيكون في الانترفاز ما كيكونش هو كوندونسي، كيكون نون كوندونسي ولا ديكوندونسي، ولا كان ديكوندونسي كيكون سو فورم دو لا كروماتين او نيكليوفيلامون. برافو، هادشي اللي عقلنا عليه توجور في الانترفاز، كيكون عندي لو كروموزوم ماشي كوندونسي مي ديكوندونسي وكيكون سو فورم دو لا كروماتين او نيكليوفيلامون. إلا عقلتو على الانترفاز كومبيان دي فاز كنلقاو فيها؟ لا فاز جي 1 اللي هو la phase de croissance ou la phase de première croissance et la phase de synthèse S et la deuxième croissance اللي هي G2. Et لاحظتوا معايا pour هاد l'étape اللي هي la plus importante في الانترفاز شنو أهم مرحلة كاينة فيها هي la phase S. علاش؟ حيت la phase S كتميز أن كاع لي كروماتين ou les nucléophilaments كيبانو فيهم les œufs de réplication ou les œufs de réplication. هاد les œufs de réplication إلا شفناهم كيبانو ليا كم سا، أنا مثلتهم لكم بالزرق يعني أنهم أنا حيت قالوا لنا في لي كيستيون نحافظوا على الألوان لأنهم هما اللي غيساعدونا في الرسم. درت معاكم أنا اون بلو، هاد لا كولور بلو كيبان لكم نيكليوفيلامون. هاد لو نيكليوفيلامون اللي كيبان عندكم هنا دونك أشنو كاين فيه واحد أو دو ريبليكاسيون. هاد أو دو ريبليكاسيون عندي نيكليوفيلامون كروماتين في أو دو ريبليكاسيون. إذا كل سيلول من هادوك لي سيلول اللي عندي في لي راسين كيكون فيهم في الانترفاز لي نيكليوفيلامون لي مال كروماتين فيهم لي زو دو ريبليكاسيون. هذاك لو ميليو اشنو كاين فيه؟ قلنا فيه لا تيميدين راديو اكتيف. إذا غادي نجي ندير دي بوين. هاد لي بوين اش كيعني بهم؟ تيميدين راديو اكتيف، سيتادير بي لاسيد فوسفوريك، دي ديزوكسيريبوز، اي لو تي لو تيمين، وهادو كلهم ملي كيتجمعوا اش كيكونوا ليا النيكليوتيد اللي غنسميوه التيميدين. إذا كل تاش روج فهي اش كتمثل ليا التيميدين راديو اكتيف. اش كيبان لكم هنا؟ علاش قلت لكم سابقا في الاول كيكون خط وكيوليو هنا خارجين ليا جوج؟ حيت هاد الخط اش كيعني بيه؟ ان عندي لا سكسيسيون ديال لي باز ازوتي وبيناتهم كاينين لي ليزون هيدروجين. اش كيعنيو بلي زو دو ريبليكاسيون؟ يعني ان اونتر هاد لي دو بران دي ان كيتكسروا لي ليزون هيدروجين. ملي كيتكسروا لي ليزون هيدروجين كيتباعدوا لي بران دي ان وكتبان عندي هاد لو دو ريبليكاسيون. اذا اشنو غيبدا يوقع؟ هاد لو تيمين راديو اكتيف غادي يبدا يجي ويلصق على من؟ على لي كومبليمونتير ديالو، وبالتالي ملي غادي نجي انا نبغي نمثل ما غنمثلش هذا كامل، غنمثل جوست هاد لا بارتي اللي هي محلوله على سو فورم ايغريك. شفتوها؟ إذا عندي هاد الخط وهاد الخط وهاد الخط، إذا لتحت وفوق من جوج الخطوط أي إيكغيك. غنجي مثل هاد الخط إيكغيك. هنا اش تلاحظوا فيه؟ أن من هنا ولا من هنا بحال إيكغيك إيكغيك. هاد لي دو بارتي إيكغيك اللي كتشوفوهم اش غيوقع في هاد لا بارتي اللي هي الأولى ديال لا دي إن وهاد لي دو بارتي اللي عندي هنا؟ إلا شفتوهم مزيان يعني هنا لا موليكول تاع دي ان مسدوده وهنا لا موليكول تاع دي ان تحلات، ولكن هاد لا موليكول ديال دي ان اش من لون غادي نمثلها؟ غنمثلها بلون زرق، يعني لا ريبليكاسيون دو لا دي ان اللي غادي نبغي نجي نمثل هنا غنمثل اون موليكول تاع دي ان كيفاش دايره؟ اون موليكول تاع دي ان مجموعه من الفوق وتحلات من التحت، حيت هنا عندي
دوبل إليس، وهنا عندي إليس، وهنا عندي إليس. إذا غادي نجي نمثلها بحال هكا. نتوما شفتو معايا كيفاش دايرة، ها ليليس الأول وها ليليس الثاني، ومن الفوق باقي لاصقين ومن التحت حلو. وهاد الحلة اللي من هنا اش كيعني بها؟ هي لوي دو ريبليكاسيون. إذا هادي عندي نيكليوفيلامون الأول تحل، إذا الموليكول تاع دي إن تحلات. شكون اللي غادي يدخل عندي دابا؟ غيدخل عندي لو تيميدين راديو اكتيف، يعني الاد دي ان، يعني داك الاليس اللي غادي يبدا يجي عندي هنا لي بير دو باز اللي كاينين هنا، غيبدا يجيو لي زوتر نيكليوتيد اللي عندي هنا وغيبداو يلصقوا. فاش كيبداو غادي كيلصقوا غادي كيلصقوا غادي كيلصقوا. اذا اش غيكونوا ليا هنا؟ فهاد الجهه غتكون عندي اليس اون روج، وهنا فهاد الجهه غتكون عندي اليس اون روج. ها هو ليليس الاول وها هو ليليس الثاني. اذا غيبقى عندي ليليس، ها هو تكون عندي هنا اش دو اليس وهنا دو زيليس. هاد ليليس الاول اش غيعطيني موليكول تاع دي ان، وهاد ليليس الثاني غيعطيني موليكول تاع دي ان. ومن هاد الجهه غادي او لو دو ريبليكاسيون كتحل، ولا موليكول تاع دي ان كتحل، وهاد جوج ديال كاع لي بوين اللي هما اون جينيرال ديال التيميدين غيبداو يدخلوا ويبداو تيلصقوا. و اون فان دو كونت ملي غادي نوصل للميتافاز غادي نلقى عندي دو إليس دو زيليس، وبدل ما كان عندي نيكليوفيلامون واحد اي صبغي مكون من صبيغي واحد اي صبغي اللي هو كروموزوم مكون من كروماتيد واحد، ولا عندي دابا كروموزوم فيه دو كروماتيد. ها لا موليكول الاول غتعطيني الكروماتيد الاول، ولا موليكول الثاني غتعطيني الكروماتيد الثاني. الا كان عندي هذا كروماتيد وهذا كروماتيد اش غيخرج عندي؟ غيخرج عندي كروموزوم افيك دو كروماتيد. هنا كيبان لكم اشنو عندي. هذا لو كروموزوم كي غادي غيخرج عندي راديو اكتيف من هاد الموليكول وراديو اكتيف في هاد لا موليكول. علاش؟ ان عندها لا راديو اكتيفيتي في هاد لا موليكول، عندها لا راديو اكتيفيتي في هاد لا موليكول. اذا لو كروموزوم غيخرج عندي كله راديو اكتيف، وهادشي لاحظنا في الكليشي نيميرو 1. دونك اش غنعاود ندير؟ غناخد هاد لو كروموزوم اللي هو راديو اكتيف. هاد لو كروموزوم راديو اكتيف اش غيوقع ليه؟ في لا ميتافاز غيبقى بلوكي باغ لا كولشيسين. ملي غنشدو لافي بالماء، الا تلافا ليا بالماء اش غادي يوقع؟ لا كولشيسين غتمشي، غيولي لو كروموزوم عنده لو فيزو اكروماتيك، وغادي يولي كل كروموزوم مير دو كروموزوم فيس. وهاد لي دو كروموزوم فيس غيولي كل كروموزوم كون من ان سول كروماتيد. ولا عندي كل كروموزوم كون من ان سول كروماتيد، اش غيوقع؟ داك الكروموزوم كون من ان سول كروماتيد غيولي ديكوندونسي. ولا وقع لي ديكوندونساسيون اش غيولي؟ برافو، نيكليوفيلامون اللي هو الكروماتين. هاديك الكروماتين اللي هي النيكليوفيلامون غتكون في لافاز جي 1، ثم غدوز في لافاز جي 2. ولا دازت عندي في لافاز جي 2 اش غيبانو عندي؟ او دو ريبليكاسيون. وبالتالي ملي غادي نجي في لو ميليو نون راديو اكتيف، كيفاش غيكون عندي هاد لو نيكليوفيلامون؟ واش غيكون راديو اكتيف ولا نون راديو اكتيف؟ بيان سور اش غتقولوا لي؟ غيكون راديو اكتيف. بوركوا راديو اكتيف؟ حيت هاد لو كروموزوم الي راديو اكتيف، دونك غيكون عندي نيكليوفيلامون كيفاش داير؟ راديو اكتيف. و الاوي دو ريبليكاسيون، حيت حنا نتكلموا دابا على فاز اس اللي مهمه في الانترفاس. هاد المره لو ميليو كيفاش داير؟ نو راديو اكتيف. اذا هاد لي بوين اللي غادي ندير كي غيكونوا بلو. ولا كانوا عندي هاد لي بوين اللي هما بلو على هاد الشكل، اذا غناخد توجور هاد لا بارتي ايغريك. هاد البارتي الفوقانيه كي غتكون مجموعه، يعني لا موليكول دات دي ان مجموعه، وهنا لا موليكول دات دي ان تهرسوا ليها لي ليزون هيدروجين وما بقاوش لي باز ازوتي ملاقين مع بعضياتهم غيتباعدوا، وبالتالي لا موليكول دات دي ان اليس غيولي هنا واليس غيولي هنا. سي بور سا مثلتو لكم على هكا، واللي ذكي غيلاحظها وغيميزها. بيان سور بوركوا هنا قلنا لي باز ازوتي غتكون تي عاديه ملاصق مع ديزوكسيريبوز ولا سيد فوسفوريك كم مثلتهم بالزرق لانه ماشي راديو اكتيف. هنا غتجاوبوني علاش هاد لا موليكول دات دي اللي مثلت هنا ما مثلتهاش كلها حمراء، علاش مثلت نصها زرق ونصها احمر؟ لان هاد لا موليكول اللي من هنا منين جات من هنا، حيت هذا غيولي عندي نيكليوفيلامون وهذا غيولي عندي نيكليوفيلامون. حيت هاد لو نيكليوفيلامون اللي كيبان لكم هنا بالاحمر راه هو في الحقيقه هو هاد لا موليكول دات دي ان اللي نصها زرق ونصها احمر، لان في الاصل كانت كلها زرقاء، تحل الزرق ودخل الاحمر ودخل الاحمر. اذا كل موليكول غتولي عندي
deux molécules hybrides. إذا في الحقيقة هاد لو نيكليوفيلامون ديال كل صبغي من هادو كي غيكون اون روج، وبيعني ان هاد لا موليكول ديال دي ان نصها غيكون احمر ونصها زرق. هي هادي. اذا غيكون عندي النص احمر كي شفتو هنا، غناخد غير وحده من هنا والاخرى راه تتمثل ليا لوترو كروماتيد. عندي النص احمر هنا والنص زرق. هاد المره ملي غادي يجيو هاد لي نيكليوتيد واش غيكونوا راديو اكتيف ولا نو راديو اكتيف؟ بيان سور نو راديو اكتيف. ملي غادي يجيو نو راديو اكتيف كيفاش غادي نمثلهم هاد المره؟ غادي نجي ونبدا نمثل اش؟ غنبدا نمثل لي باز ازوتي افيك لو نيكليوتيد نو راديو اكتيف. اش من لون غادي نمثلهم اللي غادي يتزادوا؟ بيان سور اون بلو. اذا هنا غادي نزيد اليس اون بلو وهنا اليس اون بلو. سي كلير؟ اذا ملي تزاد عندي هذا اون بلو هذا اون بلو، نتوما اوتوماتيكمون دابا ملي شفتو هكا غتجبدوا لي الروسكم كي غيخرج لو كروموزوم هنا. الا قلنا هذا كروموزوم كامل فيه كروماتيد الاول فيه موليكول ديال دي ان والكروماتيد الثاني فيه موليكول ديال دي ان. كي غيخرج عندنا الكروموزوم غيخرج عندي من هنا كروماتيد كي غادي يخرج دو ليكسبيريونس نون راديو اكتيف، والكروماتيد الثاني قلنا عندنا الموليكول ديال دي ان هي سو فورم دي زيليس غادي نجيو ونبدلو على الشكل التالي. هاد لا فورم لينيير اش كيبان لكم من الفوق؟ باقي لا موليكول ديال دي ان موليكول ديال ان وموليكول ديال هنا اش وقع لا موليكول ديال دي ان غادي تحل ويخرج عندي انه كروموزوم هيبريد. اكتشاف الكليشيه اش وقع لهم ثاني بان عندي كروموزوم كيفاش داير هيبريد. اذا كونتر جي سي دونك توجور عندي لا كومبليمونتاريتي نون راديو اكتيف والاخر ازوتي. نتوما اللي غيتبقى لكم بنفس الطريقه اللي مثلت لكم كلهم اش وقع لهم غتمثلوا ليا في لو سيكل 3 كي غيخرج هاد لو كروموزوم وبالتالي اش غيكون لي موليكول ديال دي ان ولا ريبليكاسيون. اذا وهذا الشيء كله اش كيكونفيرمي الموليكول انيسيال ديال دي ان وهنا اش وقع او دو ريبليكاسيون حتى تحلوا لي دو بران ديال دي ان. اش غيوقع دابا؟ غيكون هذه هي لو سونس ديال اش ليلونغاسيون دو بوليمير ديال دي ان اي متعدد نيكليوتيدات ل دي ان. ملي غتوقع لا بوليميريزاسيون ديالو اش غنلاحظ؟ هذا بما ان هي جي شكون اللي غيلصق عليها؟ سي. وهنا سي من غيلصق معها جي. غيجيو هادو وغادي يبدا يلصق سي كتلصق افيك جي. عندي تماك ا و تي شنو هما الموليكول اللي غادي يجيو تي و ا. اذا قدام ا غتلصق تي وقدام تي غتلصق ا. اذا غادي يجيو لي زوتر نيكليوتيد غيلصقوا وغتعطوني على تي و ا وغنبقاو غاديين ميم بروسيس و ريغاردي ميم تروك. غيبداو زوتر نيكليوتيد ميم تروك غيبداو يجيو لي زوتر لو ميم تروك. اذا اش كيبدا يتكون عندي في هذا لو نيفو؟ لي نوفو بران ديال دي ان. نوفو بران ديال دي ان. اذا تكونت عندي من هنا موليكول في ديال دي ان اي موليكول ديال دي ان في اوسي. اذا هاد لي دو موليكول في ديال دي ان كيفاش كيخرجوا ايدونتيك دو لا موليكول ديال دي ان ميم. وغادي هاد لي ليزون هيدروجينيك كيوقع لهم دي ريبتور و دي سو سون سوبريمي، وبالتالي غيبدا تتوقع هاد الدايره كنسميها بلا بوليميريزاسيون. هادشي اللي وريتكم دابا اش كيتسمى بلا بوليميريزاسيون البالمره، يعني كل نيكليوتيد كيلصق مع النيكليوتيد الكومبليمونتير ديالو اللي كيكونوا هاد لي نيكليوتيد ليبر كناخذهم من الغذاء. كل ما كلينا لي فروي لي ليغوم لي فياند كيجونا منهم لي نيكليوتيد اللي هما ليبر. ملي كيدخلوا في وسط من النوايو ديالنا كيبداو كيلصقوا على لي موليكول القدام اللي عندنا في الدي ان ديالنا وكيبدا كيتكون الدي ان في الجسم ديالنا، وكل سيلول كتولي دو وكل خليه كتموت خليه ميته وكتجدوا الخلايا من جديد. دونك ici la réplication progresse au niveau du fourchette de réplication. اش كنقصد لي فورشيت هما هاد لي ايغريك شفتوهم. اذا بحال شيخ الا قلبتو شفتو بالمقلوب هذا الخط اللي من هنا هو اللي كيبان لكم البدايه ديال ايغريك وهنا كيكون على شكل ايغريك. اذا او دو ريبليكاسيون فيها دو فورشيت ايغريك الاولى و ايغريك الثانيه. عقلوا مزيان الله يرضي عليكم لي فورشيت دو ريبليكاسيون هما لي زيكستريميتي دو لو دو ريبليكاسيون. دائما عقلوا الله يرضي عليكم لي فورشيت دو ريبليكاسيون هما les extrémités de chaque œil de réplication jusqu'à ce que tous les molécules d'ADN aient été dupliquées. Donc les yeux de réplication اش يوقع لهم غادي يتجمعوا كاملين وبالتالي la molécule d'ADN كلها غادي تولي 2 molécules d'ADN.
Donc, pour mettre en évidence que les œils de réplication sont des structures témoignant une réplication d'ADN, nous avons les deux figures, figure 17 et figure 18. Les deux figures, donc figure 17, chromosomes observés par microscope électronique lors de l'interphase. Donc ici, on observe deux chromosomes décondensés, c'est-à-dire la chromatine. Et ici, œil de réplication et les fourchettes en Y. Schéma ou figure 18 montre la formation des yeux de réplication. Et après les questions, légender la figure 18 et puis analyser les figures 17 et 18 et que pouvez-vous conclure. Les réponses, le 1 donc montre les deux brins initiaux d'ADN. Voilà, 1 c'est là. Donc les deux brins d'ADN. Et le 2, il montre les yeux de réplication. Le 3, à votre avis, oui, sont les deux brins en formation. Et le 4, les deux molécules d'ADN identiques. Donc au départ, quand on dirait le chromosome formé d'un seul chromatide, on a dit chromosome formé de deux chromatides. Comme analyse, cette figure représente des yeux de réplication observés au microscope électronique. Ces structures apparaissent au cours de la phase S et correspondent aux endroits où l'ADN se réplique. Nous avons déjà expliqué tout ça. Chaque œil comporte deux fourchettes, les homosophones des Y de réplication, figure en Y, ou une ADN polymérase. Je vais de l'ADN polymérase, où elle est responsable de la polymérisation. Chaque nucléotide s'associe avec son complémentaire. L'ADN polymérase. Je vais dire l'ADN polymérase qui effectue la réplication. Ces fourchettes progressent au sens inverse, يعني وحدة كتكون Y في اتجاه Y الأخرى في اتجاه الآخر. لهذا اش غنقولوا بأن la réplication غتكون bidirectionnelle qui assure la réplication. On observe ici dans les cellules d'eucaryotes, la réplication débute en plusieurs endroits de la molécule d'ADN et formant ainsi les yeux de réplication. Et dans les كائنات اللي عندها النواة اللي كنسموهم les eucaryotes. La réplication أي مضاعفات الADN تبدأ بمناطق مختلفة لجزيئات الADN وتشكل هكذا عيون النسخ les yeux de réplication. Les questions. Question 1, décrire les étapes de la duplication de l'ADN et le 2, justifier pourquoi cette duplication est qualifiée de semi-conservatif. في الأول كيبان لكم عندنا كروموزوم. هاد لو كروموزوم اللي كيبان لكم هنا إلا شفتو معايا مزيان اش يوقع ليا ديكوندونساسيون غيعطيني لا كروماتين اللي هي نيكليوفيلامون والنيكليوفيلامون مكون من نيكليوزوم اللي هو لونسومبل دي زيستان اللي هما دي بروتيين بلس لا موليكول d'ADN و لا موليكول d'ADN elle est formée de double hélice وهاد لي double hélice donc ce sont des ADN original. هاد l'ADN اللي مكونه من double hélice اش كيوقع ليها هاد لي دو hélices اش كيوقع entre les deux bases azote les bases azotées اللي ما كيكونوا complémentaires كتوقع la rupture des liaisons hydrogènes وملي كتوقع la liaison des liaisons hydrogènes donc دابا عاد نعطيكم الاسماء ديال كل مصطلح علمي. هاد لي ليزون هيدروجين شكون اللي كيكسرهم واحد الانزيم اللي كنسميوه الإليكاز. ها هو كتشوفوا معايا هنا اش كيتسمى هاد الانزيم لو إليكاز. شنو الدور ديالو؟ لي ريبتور او لا سوبريسيون او سوبريم لي ليزون هيدروجين. ملي كيسوبريمي هاد لي ليزون هيدروجين اش كيبانو عندي لي زوي دو ريبليكاسيون ولا لي زوي دو ريبليكاسيون. ملي كتشوفوا معايا هنا اش كيوقع؟ كيكونوا عندي دو بران، واحد لو بران اللي هو من هنا واحد البران اللي هو من هنا. اذا عندي دو بران. ديجا وضحت لكم علاش لي زيكستريميتي ديال الADN كيكونوا اونتي باراليل على حسب لو ديزوكسيريبوز. اذا غتكون عندي واحد ليكستريميتي ديال الADN 3 بريم ل 5 بريم والوحده غتكون من 5 بريم ل 3 بريم. اذا عندي الADN شحال فيه من اكستريميتي 2. الاكستريميتي الاولى هي 3 بريم ل 5 بريم والاخرى من 5 بريم ل 3 بريم. إذا هنا فين كيكون الاختلاف المهم؟ إلا كانت من 3 بريم ل 5 بريم كيجي هاد الADN بوليميراز وكيدير لا بوليميريزاسيون، كيبدا كيلصق في النيكليوتيدات اللي هما حرة لي نيكليوتيد ليبر، كيبدا كيلصقهم بطريقة كونتينيو.
يعني شفتوا معايا هاد لو بوليميراز اللي هو كيبان لكم اون جون، شفتوا معايا ولا اورانج، كيبان لكم غادي كيلصق لينا شنو لي نيكليوتيد ليبر سولون لا كومبليمونتاريتي ديال لي باز ازوتي. مي في لوتر سونس اللي هو 5 بريم 3 بريم ما غاديش يخدم لا دي ان بوليميراز. علاش؟ لان العمل ديال لا دي ان بوليميراز توجور كيخدم في الاتجاه، هو الدي ان بوليميراز الاتجاه اللي عنده هو مخلوق به هو 5 بريم 3 بريم. اذا ملي غادي يبغي يلصق غيلصق على شي واحد اللي هو الضد ديالو، بما ان الدي ان بوليميراز هو 5 بريم 3 بريم، اذا على من غادي يلصق غيلصق على 3 بريم 5 بريم. هذاك الشيء غيدير ليه ليلونغاسيون اي الاستطاله، غيبدا يدير لون ايلونغاسيون هي كلمه لون. اذا كيدير ايلونغاسيون ديال هاد لو بران دون فاسون كونتينيو. علاش؟ انه هو ليكستريميتي 3 بريم 5 بريم ضد ديالو. اما هذا اللي بحالو هو في ليكستريميتي 5 بريم 3 بريم والاد ان بوليميراز تا هو 5 بريم 3 بريم، ما غاديش يدير بنفس الطريقه، غيبدا بالعكس، غيبدا من هاد الاتجاه لهنا وغادي يعطيني هاد لي فورشيت ولا هاد لي زامورس ولا هاد القطع اللي كنسميوهم بلي فراغمون اوكازاكي. اوكازاكي عقلوا لهم مزيان. وهاد لي فراغمون ملي غادي يبداو يتكونوا كيجي لا دي ان بوليميراز كيكون طريف هنا صغيور وكيعاود يكون طريف واحد اخر صغيور وكيبدا كيكون هاد الطريفات الصغار. خاص يجي دابا واحد الانزيم الاخراني. اذا عقلتوا الانزيم الاول قلنا الاليكاز، الانزيم الثاني الدي ان بوليميراز، الانزيم الاخر اللي غيدخل غيتسمى ليغاز، سيتادير il fait la liaison liée ليغاز. هاد الانزيم ديال ليغاز اش غيدير؟ غيربط ليا بهاد لي فراغمون ديال اوكازاكي و غيعطيني واحد لو بران تاني. يعني ان خاصكم اللي تعقلوا عليه ان كاينه ليلونغاسيون في دو سونس، ايلونغاسيون 3 بريم 5 بريم اي ايلونغاسيون 5 بريم 3 بريم. اللي كانت ليلونغاسيون 3 بريم 5 بريم غتكون ايلونغاسيون كونتينيو. علاش؟ ان الاد ان بوليميراز الضد ديالو كيلقى الاتجاه وبالتالي غينسخو بطريقه مباشره. الا كان 5 بريم 3 بريم الاد ان بوليميراز غيلقى نفس القطبيه ديالو، دونك غيبدا يضرب ليا بالقطع قطعه بقطعه صغيره. الاد ان بوليميراز يعني غيبدا يكون هاد القطعه تبع قطعه اخرى، وخاص يجي انزيم الاخر باش يربط هاد القطع اللي تنسميو انزيم ليغاز لي، سيتادير ليغاز جيب ال اي ليغاز. Donc, on va les étapes de la duplication de l'ADN. La réplication d'une molécule d'ADN commence au niveau du fourchette de réplication. يعني باين واضح. إذا أن مضاعفات الADN تبدأ في مناطق اللي هما Y ديال الأي دو ريبليكاسيون. Cette réplication اش كتحتاج لي نيكليوتيد ليبر، لي زنزيم اللي شفتو دابا، لينيرجي اللي هي لا تي بي الطاقة و لي كاتاليزور. و il se déroule en 3 étapes. L'étape الأولى écartement يعني ابتعاد هاد اللولبين، هي l'écartement ابتعاد او افتراق. l'écartement des deux brins de double hélice d'ADN en supprimant les liaisons hydrogènes. اذا ابتعاد اللولبين مكونين للADN بمحو او كسر les liaisons hydrogènes entre les bases azotées par une enzyme اسمها comme l'hélicase et puis la formation des yeux de réplication. L'étape 2 اش من انزيم هنا قلنا في ليتاب الاولى اش من انزيم اللي كيدخل عندي اللي هو الإليكاز. l'étape 2 les ADN polymérase se déplacent le long des brins libres de l'ADN mère. يعني انا الADN polymérase غيبدا ينتقل في الاتجاهات ديال الADN مير أي الأصلي إنيسيال، ويضيف النيكليوتيدات المكملة الحرة الممثلة أو الموجودة على مستوى النواة. لي بران d'ADN écartés يعني أن اللولبين الADN مفترقان سيكونان كقالب ماتريس يشيد عليه pour la synthèse d'un nouveau brin complémentaire اللي يشيد عليه لولب جديد نوفو بران اللي هو مكمل اللي غنسميو بلو نيو فورمي أي الجديد. نيو فورمي غاش غيتسمو دوك اللولب الجديد اللي هو من هنا وهذا ولا هاد القطع ديال اوكازاكي كيتسموا بلي بران نيو فورمي. Les brins new formés sont construits en respectant la complémentarité des bases azotées بحيث شفنا سابقا A s'associe avec T et G avec C. ou أيضا les ADN polymérases peuvent ajouter des nucléotides اللي سميناها la polymérisation. Seul من l'extrémité 3' du brin d'ADN au cours de la formation et par conséquence le nouveau brin qui peut s'allonger que dans le sens 5', 3'. يعني دائما الADN اللي غيتكون بطريقة متواصلة غيكون 5', 3'. L'étape 3.
La réplication qui est asymétrique. Elle a تكون في قطبية من الاتجاه وفي قطبية أخرى من الاتجاه الآخر. علاش؟ Car l'élongation d'un brin 3', 5' اللي غنسميوه le brin précoce ou avancé غيكون est continu. علاش؟ أنا قلت لكم القطبية ديالو بحال القطبية ديال المعاكسة ديال ADN polymérase. Tandis qu'elle ne se réalise pas de manière continue, les récomptes de façon qui peut dire discontinue sur l'extrémité 5', 3' اللي بحال القطبية ديال ADN polymérase اللي غنسميوه باللولب المتأخر اللي هو tardif ou retardé. اللي هما في هاد لو بران اللي هو 5', 3' اش غنلاحظوا de courts segments sont synthétisés قطع صغيرة غادي تكونوا avant d'être reliés بعد ذلك غادي يرتبطوا باش بواحد الانزيم اللي سميناه ليغاز وكنسميو هاد لي سيغمون دي فراغمون اوكازاكي. Dans le cours كل ما ترسموهم لأنهم plus important هاد لي شيما كلهم غتلقاوهم العام الجاي ان شاء الله في لو كور وكلهم مطالبين بالمعرفه ديالهم واللي ما فهمهمش غيلقى مشاكل بزاف سيرتو في لوا ستاتيستيك ديال المونديل. اذا s'il vous plaît هادشي كله رسموه وفهموه مزيان لانه très important. Donc le sens général de la réplication, donc غتلاحظوا بان الإليكاز جاي هكا كانت لي دو موليكول لاصقين على بعضياتهم 3', 5' et 5', 3'. اذا لي دو موليكول سون اسوسيي. اذا ملي غيجي الإليكاز وبدا كيكسر في الروابط هنا اشنو عطاني deux brins d'ADN 3', 5' et 5', 3'. Les récomptes de façon continue l'élongation dialo, les récomptes de 3', 5', les récomptes discontinus, les 5', 3'. Les هذا كيبان لكم هنا l'ADN اللي جا كل جا de façon continue اللي هذا قدامك لكم élongation continue. علاش كل غيدير هاد l'élongation l'ADN polymérase اللي هو P. Mais هنا اللي هو 5', 3' غيجي l'ADN polymérase وغيبدا يعطيكم هاد القطع اللي هما ici كتشوفوهم. اذا هاد القطع كيبانوا لكم هنا هادو كنسميوهم هادو لي فراغمون اوزاكي. دونك اللي كتشوفوهم هنا معايا مزيان وغيجي اون فان كونت لي غاز اللي غيعطيني هاد لي زامورس اون روج باش يكمل هاد لي بارتي ويربطهم مع بعضياتهم. Après غتلاحظوا بان enfin تكون عندي deux molécules d'ADN identiques de la molécule mère d'ADN. Une molécule d'ADN dupliquée donne naissance à deux molécules d'ADN et constitue chacune d'un brin d'ADN mère lié à la matrice et le قالب اللي غيتشي دوك اللولبين et d'un brin mieux formé اللي هو كل لولب قديم l'ADN mère ou un brin d'ADN mère غيتكون عليه brin mieux formé et on dit pour cette raison que la réplication de l'ADN se fait selon un modèle semi-conservatif. La moitié de la molécule de départ est conservée. Et bonne chance s'il vous plaît كتبوا هادشي مهم بزاف وما تضيعوش الوقت اللي رضي عليكم واخا جالسين في الدار استافدوا من الوقت اللي عندكم وكلشي رسموه مزيان وصيفطوا ليا باغ دي ميساج اللي اي بارتي كتبتوها في لو كور. اي بون شانس.